في مشهد مؤثر، بانون ينهار باكيا. لا تبكي يا بانون، فلقد حققتم الأهم، كسبتم قلوب المغاربة وقلوب العالم العربي. لا تحزن والقادم أحلى بمشيئة الله. دعونا نشاهد. اليوم اللي اليوم كيشرفوا الراية ديال المنتخب الوطني. دزت من فترة صعيبه، ولكن ربي دائما كيعوضك بشي حاجة اللي مزيانه. ايمان ديال ربي كان كبير، والدور ديال العائلة ديالي الكبيرة ولا الزوجة ديالي كان مهم في واحد المسار ديال الحياة ديالي. انا اليوم اكثر انسان سعيد لانني دخلت التاريخ ديال اللاعبين ديال المنتخب المغربي. كنبغي نشكر اي واحد وقف معايا في هذيك الفترة، لانني كنت محتاج c'est vrai، لانك ماشي ساهل، كتنعس بالليل وكتفكر واش غدا غادي تصبح تشوف ولدك ولا لا. هادشي كنت كنعيش، ولكن حتى واحد ما.